بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا رأيت ثم رأيت وإذا رأيت ثم رأيت وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا نعيما وملكا كبيرا نعيما وملكا كبيرا عاليهم ثياب سندس عاليهم ثياب سندس عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق خضر واستبرق خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وحلوا أساور من فضة وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا وسقاهم ربهم شرابا طهورا وسقاهم ربهم شرابا طهورا إن هذا كان لكم إن هذا كان لكم إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا جزاء وكان سعيكم مشكورا جزاء وكان سعيكم مشكورا إنا نحن نزلنا إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا عليك القرآن تنزيلا عليك القرآن تنزيلا فاصبر لحكم ربك فاصبر لحكم ربك فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا ولا تطع منهم آثما أو كفورا ولا تطع منهم آثما أو كفورا واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا. آمنت بالله. صدق الله العلي العظيم.